يا المشاهدين، اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش ديروا ال commis تاع الدار. هانتوما عندنا شوية ديال ال force ديالنا، وكنخلطوا مع الخميره الممسوخه ديالنا وشوية ديال الماء ديالنا، وما نكرهوش نزيدوا عليها تاي باش ما تضيعوش الوقت، ما تبقاوش تشربوا وتاكلوا في نفس الوقت. شربوا كل.